انتم كان يحب يركب الحراك، غير ما كان يركب الحراك هكا. وبن صالح هذا معايا من الاول، انا راضيين به. انا je vois pas علاش يكونفوكي الناس يديروا la réunion مع الكريم، autant que normalement سيادة للشعب. هو déjà aucun droit يزكي les politiciens ويزكي الناس كاع باش يتحاور معاهم، فهمتي؟ هو déjà غير قانوني في البلاصة اللي راهو فيها. كي يروح هو يتنحى ومن بعد سالها نقول لكم حنا شكون اللي راهو مسؤول علينا.